الله يا الله، ضربت الكهرباء، ضربت الكهرباء. أمطار يا جدا. الله يا الله يا الله رحمتك، يا الله الخميس رحمتك، يا الله أمطار رحمتك. جدا. هنا صور هنا، شوف المساحات شغاله. الكهرباء يا ساتر. الكهرباء. اوتوماتيك كلها اشتغلت اوتوماتيك. ها؟ كلها اشتغلت يا اوتوماتيك. الله يا الله يا الله. ابو يا الله مصعب رحمتك، من يا جدة. الله رحمتك، يا الله. الله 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 الله، هذه امواج بسياره تنسحب تو العد. يا ساتر يا ساتر يا الله، تعال. الله الله الله، سياره ثانيه تنسحب. مشهد بسيط. سيارتنا سحبت كيف ما يجوز. خلينا نعلق. الله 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 الله. يا ساتر يا ساتر يا ساتر. يا الله من كبير التعليق. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا الله، والسيارات هناك أفلحة. يا رب يا رب يا الله رب يا يخلف رب عليهم. الله يا يخلف رب، عليهم. ارفع امطار عنا غضبك جدا. يا رب، ارفع غضبك يا رب. الخميس ارفع غضبك يا رب. امطار جدا. هنا صور هنا، شوف المساحات شغاله. يا ساتر. غضبك يا رب. اوتوماتيك كلها اشتغلت اوتوماتيك. ها؟ كلها اشتغلت اوتوماتيك. ضربت الكهرباء يا رب. ابو مصعب يا ناس من الدفاع جدة. المدني يا ناس. الله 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 الله، هذه امواج. شوف سياره تنسحب يا رب تو ارفع العد. غضبك. يا رب ارفع غضبك. يا ساتر يا ساتر يا رب يا رب يا الله، رب. تعال. الله الله الله، سياره ثانيه تنسحب. مشهد بسيط. سيارتنا سحبت كيف ما يجوز. خلينا نعلق. الله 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 الله. يا ساتر يا ساتر يا ساتر.